عندنا هنايا طاكير، هنايا طوني. اليوم جينا لواحد المحل الاصدقاء من بين المحلات العربية اللي كاينين هنايا في امريكا، والعجيب في الامر هو انهم كيبيعوا غير المنتوجات المغربيه. واخا محل عربي لكن كيبيع المنتوجات المغربيه. ال market سميتو مكة ماركت. السلام عليكم. عندنا هنايا طاكير، عندنا هنايا طونيك، عندنا اعتقد حتى ميريندينا، اعتقد ميريندينا سالات. عندنا الزريعه بالاشكال والانواع، عندنا سبوفي، مادلين، عندنا هنايا طونا ماريو، السردين، السلطان المغربي. نعم سيدي. الزيتون الكحل مشرمل، الزيتون البلدي، الشعرية الاصدقاء، الشعرية ديال داري، كسكسو داري. هذا راه شركة صهيونية قطعوها الاصدقاء. صورة كما قلت لكم كلشي موجود الاصدقاء، كاع تقريبا البراندات اللي هنايا براندات مغربيه. ثم الوزانيه مغربيه، زيت البلديه، confiture عيشه، مشماش، البركة، الفريز، طاكوس، حب طاكوس، صوص ساموراي، كيريا الاصدقاء. هذه بلاصة الكاشير، ها الكاشير الاصدقاء. طواجن الاصدقاء 49.99، 500 درهم، 10000 ريال الطاجين الاصدقاء. الملايات ديال الشمال جايبينهم الاصدقاء. فراه vraiment في هذه البلاد هذه ما كنحسش بالغربه، حيت جميع المنتوجات المغربية كيتباعوا الاصدقاء. so اي حاجة بغيتها كنلقاها هنايا، كلشي موجود، خاص غير الدولار وخاص غير الفلوس. هذا البريق هذا كتلقاه في كاع الديار المغربيه، كيطيبوا فيه الحليب ولا القهوه. انتم براد مغربي، براد، واش من براد؟ شحال داير؟ واه 10000 ريال هذا البراد الاصدقاء، غالي بزاف. واه اتاي سلطان، الشعراء، بارود، اتاي الصحراء 4011. ميريندينا finish. ميريندينا اللي جينا على ود سالات، حيت الناس كيطلبوها بزاف. عرفتي راه ما تخيلوش ميريندينا شحال عليها الطلبة الاصدقاء. أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض. جينا باش ناخذوا الدجاج واللحم. كاين هنا في هذا ال market حلال وعندهم داكشي fresh. الله خدينا اللحم والدجاج هنا الاصدقاء. واحد الملاحظة اللي لاحظتها وبغيت نبارطاجي معكم، ما عرفتش علاش بحال دابا السوق المحلي في امريكا اللحم اللي كندير 10 دولار في السوق المحلي ولا السوبر ماركت المحلي، عند الحلال كتلقى نفس اللحم لكن حيت هو حلال فراه كيبيعوك ب 20 دولار تقريبا، كتلقى الثمن مدوبل. ما عرفتش علاش صراحة الله. الا كنتو عرفتوا علاش بارطاجيو معايا في les commentaires علاش الثمن الحلال تيكون غلا من الثمن العادي. هذا هو اجمل market عند صيله، Asian market، فيه كاع المنتوجات الاسيويه، surtout الاندونيسيا. كتلقى فيه السلعة ديال اندونيسيا وكتلقى فيه السلعة ديال الشناوات اسيا ديالهم. so كتجي لهنا ناشطة كتقدى كاع داكشي اللي خصها. هنا في ميريكان اي حاجة بغيتيها كاينه، خاصك غير الدولار. ملي راه معاك كتدخل الاصدقاء كضربك واحد الريحة ديال الشناوه. المحل ديال الشناوه عندهم الخضرة مزيانه وعندهم الحوت، الحوت واعر عندهم، surtout الا جيتي النهار اللي كيكون يلاه ال fresh. so حنا جينا خصيصا باش نشريو الحوت. so جينا ناخذوا الراية. الحوت عندهم مازال حيه الاصدقاء، الحوت الواد تيقتلها قدامك تيتاك fresh. ال market ديال الشناوه راه كلشي كيتباع، كلشي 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 كلشي. ال market هذا واخا اسيوي وديال الشينوا الا انه كيجيو العرب يتقداو منه، حيت عندهم الخضرة كما قلت لكم وعندهم الحوت. الحوت راه تيكون عندهم fresh، surtout نهار الجمعة ونهار الثلاث كيكون عندهم السردين. عرفتي راه بحال السردين المغربي ما شاء الله.